السلام عليكم، شكرا شكراكم. اليوم معكم في حلقة جديدة، واليوم الحلقة اللي سوكا. يا شباب هذول اللي قامت التقاعد، هذول ما بدي اشتغل لاعب. هاي الحلقة الجاية راح اجمع لكم فلوس وهواية، وراح اشتغل لكم ان شاء الله لاعب. اول شي نشوف هاي برنامج مستقبل. اول شي خلينا نلعب اول لعبة، واللي كلهم جاهزين. اليوم هنلعب باللون الأبيض. الجولة رقم 2 في الكاس. إذا رضيت نلعب بالجولة رقم 2 في الكاس، هذا ملعبنا. حلو شباب، انقطعت. حلو شباب، ما وين بس شوت شوت. لا لعب على الخير شباب، ما من هازارد. لا هذا تسدان شوت شباب، ما تدري. هازارد حط الأول في الدقيقة 19. حطينا الهدف الأول بملعبنا. شوف العباس وهازارد وحط هاي جول. شباب ما تدري من هازارد وهازارد حط الثاني. 2-1 حط هازارد. الكابتن هازارد يحط الثاني اللي هو 2-0. اقصد 2-0 يا 2-1. شوف جول شباب، ما تدري هازارد. لا لعبتها باص. دقيقتين على نهاية الشوط الأول، اقصد يا الثاني. يعني روح يلعب باص خاطئ. هجمة هون. يلا انتي قطعها. ضربنا. لا سوف الحكم. شباب بدأت الشوط الثاني. شباب منتدى وتصويب ضاعت. شباب منتدى هازارد وحط الثالث. ثلاثي كمان هازارد ويجيب الهاتريك. هازارد جاب الهدف الهاتريك. شوف هازارد انطلق وحط هازارد. شباب متدنى رمي تماس شباب. روحي لا انقطعت من شباب. متدنى والعرضية وبوم ضاع سات الحارس. وركنية. هازارد راح ينفذ ركنية، وهازارد لعبها باص. وهذا اللاعب روح يلعب باص وشوتها تضيع علينا. مرتدة شباب، مرتدة وشوت. لا صدها حارس. شباب طرد إلنا. طرد طبعا كسف اللاعب ودون إذا شباب. مرتدة هازارد. شوف هازارد، الله عليك هازارد حط الرابع. 4-0. 10 ضد 10. جمت عليهم رباعية. شوف هازارد عدل ثاني وانطلق بالمرمى وحط الرابع. كل من هازارد هاي السوبرات ركعتين مباريات. دقيقتين بقالها. انتهت المباراة بفوزنا لا مو صعدنا للجولة القادمة بالكأس. أفضل لاعب بالمباراة هو شباب. راح نلعب ضد هذا الفريق بالدوري، وعندنا واحد طرد فنبدله بدال هذا اللاعب. بدلناه بدل هذا اللاعب. شنو هسه نروح نغير. لازم نغير هذا اللاعب. نبدل هذا رأي آخر. نبدل هذا ونلبس الطقم الأحمر. ننطلق بالمباراة. جولة 5 بالدوري في ملعبي وبين جماهيري. هذا تحضير
لا شباب هجمة بس قطع اللاعب ومضغط عليه ضغط عليه تدخل فرصة شباب مرتدة هازارد لا انقطعت شباب شو جبنا الله عليك هازارد انطلق هازارد فراد تصويب راحت حقيقة شباب مرتدة فاول يا حكم فاول الحكم ما يحكم شباب مرتدة هازارد صد حارسهم ضغط عليه هازارد قطعها هازارد لا راحت مرتدة ضغط عليه لاعبنا خلصناها راح تنتهي مباريات لا مو مباريات الشوط الأول ننتقل إلى شباب مرتدة والعرضية لا توتي لا ما توتي ريحها شباب مرتدة هازارد يلعب بوس لا أقصد شات ما يلعب على هازارد وصدح حارس والله لقيت القول هازارد عرضها هازارد يعرضه بالراس عالية شباب مرتدة تصويبه من هازارد حتى الأول قال بوم اسكت يا حبيبي انت خوش قلت يعني ما نقول عليك شوف سكت هازارد قال لي يا خوش قلت شوية تعاملونا باسلوب يا حبيبي شباب مرتدة وهدف الثاني هازارد وكل الجوج بالهدف الثاني حتى يسكت الجوج وما يسوي نفسه قوي هذا فين طببوا عليه هازارد شباب مرتدة ايه فاول يعرض هازارد لا راحت عالكوتش شباب مرتدة رغم هازارد تحتيه لا قطعت لهم الله قطعها لاعبنا قطعها وبوم وكل الثالث يقطع الله لا كسر يا حكم ولا يمه رمية تماس تنتهي مباريات رمية تماس وين توخر ليش توخر يا حبيبي ليش توخر ايه ضغط عليهم راح تنتهي مباراة هازارد انقطعت بعدها لا شو انت عبد الباص صحيح هي الكوتشين واحد شوتها حيل راح تنتهي مباريات مثل ما قلت لكم راح تنتهي تعجبي فوزنا أفضل لاعب في المباريات هازارد مرتين على التوالي صارت وإحنا مستدرين ب15 نقطة وخلفنا الفرق إحنا وياهم ب3 نقاط طبعا شباب إحنا نلعب هاي الجولة الأخيرة في الحلقة ضد هذا الفريق هنا عندنا محقية هواية راح نبدل هازارد ندخل أول شوط ثاني راح ندخل هذا وندخل هذا يلعب هنا راح ندخل بعد من عندنا حراسات ونخلي هذا يلعب البداية هذا بالتقالي ونروح نعبي طاقمنا الأساسي ضد هذا الفريق ونقول ليتس جو يلا يتم الملعب شباب لنا مرتدة بيتكبت يقطعها وصوبوا الهدف الأول قوّلنا الهدف الأول عليهم للكابتن الفريق قوّل الهدف عليهم حطه بالزاوية تاعها وحطها بالزاوية شباب مرتدة والتصويب حطينا الثاني 2-0 لمصلحتنا شباب مرتدة والعرضية ما حد موجود كان افتح لا شباب مرتدة انه ممكن لا وين وديتها هي شباب ضاعت علينا شباب مرتدة والتصويب حط الثالث شوف الباص هنا الباص هنا يلعبها باص ويحط
نقطة وحتى بالتسعين يا حبيبي يا شباب مرتد وخراد لا تأثير جمع عليه واحد الفصعي وجهتني فاول ضربة جزاء ركلة جزاء راح أبدي أدخل هازارد راح يدخل هازارد لأن جزاء بلا هازارد مستحيل لا ما يقدر يدخل خلاص على هازارد وإذا عم هذا بدي لا كونا لا وضع لأن شباب عندي وين يعرفون يشوتون الجزاء تيجي طبعا ننتقل لكم للشوط الثاني شباب ما تدري لا كسر لاعب يضغط عليه يقطعها والله على المرتدة طب هنا بالدفاع بتروح عرضية شباب حصلنا على جزاء ثاني جزاء ثاني شوفوا الجزاء شغال هنا هذا هجم كسر لاعبهم جزاء ان شاء الله جول صد نقدهم جزاءين حارسهم شباب راح ابدل لاعب راح ادخل هنا خلي ادخل منه راح ادخل هذا اللاعب بدال هذا شباب مرتدة ممكن رباعية لا نقذها لا لاعبهم هاي جزاء خاب انه قطعها والتصويب ضاعت هذه شباب مرتدة والتصويب ضاعت شباب مرتدة والعرضية وتروح رمية تماسينه أخيرا دقائق لا ما وصلتين راح تنتهي مباريات انتهت المباراة بفوز الثلاثية مقابل لا شيء 3-0 فزنا عليهم أفضل لاعب هو هذا في مصدرين ب18 نقطة والخلفنا فرق احنا وياه 6 نقاط يعني إذا نخسر لعبة عادي ننقل المركز الأول شباب لنا وصلت نهاية الحلقة إذا عجبتكم الحلقة حطوا لها لايك وإذا ما عجبتكم حطوا ديسلايك اتمنى الفيديو يعجبكم لايك واشتراك في القناة خليك ويانا شباب بدنا ننوه عن شغلة طبعا شوية يا شباب شاهدوا الفيديوهات لايكاتكم تعليقاتكم حتى يحفزوني للفيديوهات طبعا شباب بديت اتعب قمت اسحب على القناة شباب طبعا شوي راح نقوم نحلي من العابنا بدنا نشوفها يا شباب مع السلامة حبايب قلبي.